ظاهرة يعاني منها الكثيرون بسبب إرهاصات العمل وبسبب الظروف الصحية وتعاطي الكحول والتدخين وضيق التنفس. فهذه الظاهرة الشخير المزعجة التي تؤرق الزوجين وتؤرق النائمين، فهناك وسائل كثيرة لتجنب الشخير أو للتخفيف من حدته. مقالة علمية ترجمتها فاطمة الحسامي، تقرأها بصوتها. أرجوك توقف عن الشخير. الشخير لا يدخل ضمن الأمراض، لكنه عسر تنفسي رنان إذانا لمشكلة بين الزوجين، مسألة يعاني منها الكثير، الثلثين من الرجال والنصف من النساء مصابون بهذا التذمر المجي. وتتولد حالة الشخير على غرار الأصوات الأخرى من اهتزازات خلال فترة النوم لنسج خلف الحنجرة، فالعضلات المتواجدة في سقف الحلق واللسان ترتاح إلى أن تعيق مجرى التنفس، وهذا ما يضع مؤلفات المادة العضلية في حالة الرجفان. ومن المسببات لتضييق الطريق التنفسية زيادة الوزن، وعند الذين يعانون من كبر حجم اللوزات والزوائد الأنفية، ولا ينصح بالنوم على الظهر. والتدخين يتسبب بإيذاء الطرق التنفسية الأنفية، وأيضا تعاطي الكحول مساء فهي تتسبب بتمدد عضلات الحلق، وكذا بالنسبة لأولئك الذين يتعاطون المنومات. ولنتفهم بأن هذا الضيق قد قارب تفاوتا بين شدتين للصوت قدره 85 بيل، فإنها كآلة التي تقطع وعلى التناوب التنفس. وهنا يتبقى وجهة النظر الطبية، فعليك باستشارة الطبيب المختص. ومن علائم هذا التوقف المطول الاستيقاظ المفاجئ أو الفزة، وإذا ما ازدادت 5 مرات عما سبق فهي مؤشر لمخاطر الإصابة بأمراض شرايين القلب. وهنا من الضروري إنقاص الوزن، وإذا ما كان أسباب الرنين المجي الزكام والرشح يكفي بتناول السائل الساخن المنكه بالنعناع وتنظيف الأنف قبل النوم. ويتواجد أيضا قناع يزودك بالهواء دون تقطع، إنه جيد الفعالية ولن تكون من الخاسرين. وفي الحالات الصعبة يقترح تصغير حجم الحجاب العضلي لسقف الحلق واللهات أيضا بالعمل الجراحي أو أشعة الليزر، وكذلك التصوير الشعاعي، وهي مؤلمة ونسبة نجاحها غير مضمونة. وتجنب عزيزي المستمع هز النائم الذي يعاني من الشخير لكي لا يفزع من نومه، وذات التأثير عند السوار المنبه الإلكتروني والذي يخدمه في هذه الحالة ليتدخل من حين إلى آخر في حالة النوم المتعبة هذه. والأدوية في الحالات الصعبة لا تخلصك من ذلك الشخير، وحتى ذلك الأنبوب الرفيع الدقيق ليسمح للهواء بالوصول إلى جهازك التنفسي أقل فاعلية من آلامه.